تحياتي أيها الأصدقاء الأعزاء. أولا شاكر لكم إثارة هذا الموضوع، لأنه العملية الإنتاجية واحدة من الدعائم الأساسية في العمل الفني، وود وإن كانت معروفة أن العمل الإنتاجي مع بداية السينما بدأ يتطور إبداعياً بقدر التطور الحاصل في العملية الفنية، سواء في الإخراج أو في التصوير أو في التقنية. في العراق، هذا بشكل سريع العام، في العراق العملية الإنتاجية أيضاً توازت في كثير من الأحيان، وخاصة في الإنتاج السينمائي، لأنه في زمن عام 46 أن يؤسس استوديو بغداد في العراق هي ظاهرة متقدمة جدا، حتى متقدمة على مصر في أولها. وجود هذه الظاهرة، إذن هناك وعي وإدراك متقدم جدا للعملية الإنتاجية. مصر التي بدأت قبلنا في الإنتاج السينمائي لم تكن تمتلك إمكانية استوديو بغداد في ذلك الوقت، وهناك من الوثائق التي أثيرت أنه كانت مصر فاعل أساسي في تدمير استوديو بغداد، ولم يتم استوديو بغداد لأكثر من سنتين وتم تدمير هذا الاستوديو. كان هناك البداية والعلامة الصحيحة للعملية الإنتاجية، بدليل أنه أغلب الإنتاج السينمائي في العراق هو إنتاج القطاع الخاص. جاءت الدولة بشكل متأخر وأنتج بطرق متقدمة جدا. الأزمة الكبيرة في العملية الإنتاجية هو هذا الفراغ الحاصل الزمني ما بين العمليات الكثيرة، التوقف الكثير الحاصل فيه. توقف استوديو بغداد، بدأت توقفات، ظهرت شركات إنتاجية منفردة تعمل لفيلم واحد أو أكثر، وأغلب الأفلام فشلت تجاريا دون شك، بس منها فيلم واحد على ما أعتقد استطاع أن يكون فيلم شباك ثلاثة. المهم، هذا اللي يدعوني الآن أن نثيره. هل امتلكنا ذلك الموروث الإنتاجي وانتقل إلى الأجيال الأخرى؟ في تصوري أنا أكون سائل ومجيب في نفس الوقت، لم يكن هناك امتداد كما هو الحاصل أيضا في العملية التاريخية والحضارة والمشاكل الأمر. أما نأتي الآن لظروف الحصار أو مشاكل من الحصار، أنا أقول للمرحلة الراهنة، هذا رأيي الآن حاصل في المرحلة الراهنة، يعني مرحلة الثمانينات والتسعينات والألفين، لم يكن المنتج العراقي يفكر في عملية تقديم ما هو فني متقدم للعملية الإنتاجية. وظهرت ظاهرة خطيرة جدا، هو المنتج المنفذ. كانت واحدة من الأشياء التي أعاقت العمل الدرامي بشكل خاص التلفزيون، أثرت تأثير كبير جدا في محو الكثير من عناصر الإبداعية في العمل. كان هناك التدخل الكبير في إلغاء بعض من مشاهد أو مواقع تصوير احتراما أو تقديرا أو من أجل الخلاص من الكلفة الإنتاجية لتلك المشاهد، وهذا كان عملية مؤثرة جدا كبيرة. جانب آخر المثير هو الجهات الإنتاجية على قلتها، على بساطتها، على ما تقدر، هل استطاعت أن تخلق وحدة إنتاجية أو تخلق عناصر إنتاجية متقدمة في العمل الفني؟ يعني مثلا أسأل الآن الأخ الفاضل سيد مهدي والأخ الفاضل سمير التنور، هل استطاعت هذه الشركات أن تنتج عناصر تعمل في الإنتاج بشكل جيد؟ الآن واحدة من الأعمال أنا اشتغلت مع هذا الرجل فيلمين، فيلم روائي طويل وفيلم روائي قصير. انحصرت العملية الإنتاجية كالتالي، مع جل احترامي لكل العاملين في الإنتاج، أنه عبارة عن نسوجية موظفة يستطيع أن يوفر لك الماء والنقل وما شاكل من الأمور. هذا ليس بعمل إنتاجي. العمل الإنتاجي عمل إبداعي لا يقل شأنا عن مجمل العملية الإنتاجية الأخرى. ولاحظ هذه الشركات العربية القائمة. سؤال آخر، إذا كانت انتقلت العملية الإنتاجية من مصر إلى سوريا
ذهبت إلى تركيا وذهبت إلى بيروت، ما بال العراقيين في هذه الحالة. أنا أعتقد ليس هناك من إنقاذ في تأسيس منظمات أو ما شاكل. لدينا منظمات كثيرة غير فاعلة وغير قادرة أن تقدم أي شيء. ليس هناك نظام للنقاد، للكتاب الدراميين، للإنتاج وكذا. لدينا منظمات جاهزة نستطيع التعامل معها. مثلا على سبيل المثال منظمة ثقافة الفنانين، منظمة خاملة لا عمل لها ولا شيء لها، ممكن تفعيلها بمثل هكذا مبادرات. بمعنى الأخير أنه التفكير في إنتاج مسلسل أو إنتاج فيلم سينمائي في نفس الوقت يعني أن نعد كادر لهذا العمل، وهذا لم يحدث مع احتلالي. شاكر لكم حسن الصالح. شكرا. استاذ خليل تفضل.